ايه السلكان ده يا جدعان؟ كل ابواب الخير بتتفتح دلوقتي قدام بوابة نادي الزمالك. اللواء حسن موسى المدير التنفيذي الجديد لنادي الزمالك والقائم باعمال رئيس نادي الزمالك بيعلن بشرى سارة لكل الجماهير. خبر مفرح وخبر سعيد، خبر هيخلي جمهور الزمالك طاير من الفرحة ويطمن على فرقته، هيخلينا نخش الموسم الجديد واحنا متفائلين. صحيح مش خبر صفقة مدوية، بس خبر بيدينا الامل ان نادي الزمالك هيرجع من جديد، والكابتن محمود الخطيب بيعمل بالاصول وبيدعي الكابتن سيد عبد الحفيظ والدكتور ابو عبلة في حفلة الابطال، حفلة تكريم نجوم لاعيبه نادي الاهلي اللي حققوا البطولات. مش بس كده، ده ماريجا على اعتاب النادي الاهلي. الوكلاء بيعرضوا ماريجا نجم الهلال السعودي المرعب على النادي الاهلي. خلاص بقينا بنتكلم في الكوره بعد ما كنا ما بنتكلمش غير في المشاكل والخناقات والخلافات والصراعات والسب والقصف. رجعنا نتكلم في الكوره، وده الحمد لله بشرة خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصدقائي وأخواتي ومتابعين ومشاهدين أفراد أسرة ملعب أفندينا في كل مكان. أهلا وسهلا بكم، وحشتوني. وكالعادة لا يحلى الكلام إلا بذكر خير الأنام رسولنا الكريم عليه أفضل الصلاة والسلام. يلا يا أبو الصحاب، فضلا منك وليس أمرا ادعم أخوك باللايك الجميل، واللي لسه ما اشتركش في القناة فضلا منك وليس أمرا اشترك في القناة وفعل زر الجرس عشان يصلك كل جديد وتكون واحد من أفراد أسرة ملعب أفندين. نخش في موضوعنا بقى. طب يلا بينا. بص يا سيدي، سيادة اللواء حسن موسى المدير التنفيذي لنادي الزمالك الجديد القائم بأعمال رئيس نادي الزمالك من ساعات قليلة كان على صدى البلد وأعلن خبر مفرح وسعيد. خبر بالنسبة لي بيخليني أطمن إن نادي الزمالك في إيد أمينة. يعني إيه؟ يعني اللي موجودين على الكرسي دلوقتي بيعملوا لصالح نادي الزمالك، مش بيعملوا لمصالحهم الشخصية. وكل اللي حلمنا بيه ان الزمالك يبقى ملك لابنائه، وان الزمالك اللي يقوده واللي يديره يخاف على النادي ويعمل لمصلحته. اخيرا بنشوفه بعنينا. اللواء حسن موسى اعلن ان احمد سيد زيزو خلاص ازمته اتحلت بنسبة 90%، وان احمد سيد زيزو هيكمل في نادي الزمالك، وان الفضل في ده يرجع لرجال الاعمال الزملكاوية. ياما نادينا وياما ترجينا ان رجال الاعمال الزملكاوية يقفوا في ظهر النادي ويكونوا داعمين وساندين للقلعة البيضاء، واخيرا لقينا ده بيتحقق، وده بشرة خير. وكمان احمد ابو الفتوح هيجدد في نادي الزمالك، والامور بدأت تستقر في فريق كرة القدم. ده مش بس كده، ده سيادة اللواء وعد ان خلال ساعات قليلة كل مشاكل فريق كرة القدم هتتحل والى الابد وللنهاية، وهنبدأ الموسم الجديد واحنا متفائلين وعندنا ثقة في لاعبتنا. ما كانش ينفع نبيع نجومنا، النجوم اللي شالونا السنة اللي فاتت واللي الجمهور بيبني عليهم الامال واللي شايفين فيهم بسمة وخبر مفرح لينا، نبيعهم ونبقى في منتصف الجدول ويبقى شكلنا مش قد كده، يبقى نادي الزمالك بيرجع من تاني لينا. الله عليكم وتسلم ايديكم ويسلم اختيار سيادة اللواء حسن موسى. ده كان اول خبر مفرح لجماهير الزمالك. طب بالنسبه للنادي الاهلي مفيش اخبار مفرحه ولا ايه يا عم افندين؟ هقول لك ليه. محبوب الاهلاويه ومعشوقهم الكابتن سيد عبد الحفيظ اللي رحل من ايام قليله عن النادي الاهلي. الكابتن محمود الخطيب بيعمل بالاصول كعادته وبيدعي الكابتن سيد عبد الحفيظ لحضور حفله الابطال اللي حققوا كل البطولات السنه دي، دوري
وكاس وسوبر وسوبر وبطولة دوري ابطال افريقيا، وحققوا مركز متقدم كمان في كاس العالم للانديه. يبقى المفروض ان الاهلي هيكرمهم، وما ينفعش الاهلي يكرمهم من غير سيد عبد الحفيظ اللي كان له دور فعال وايجابي في تحقيق كل البطولات، والدكتور ابو عبله اللي كان موجود مع الفريق. دايما الكابتن محمود الخطيب بيدي المثل في الاحترام والتقدير. صحيح سيد عبد الحفيظ رحل، بس حقه انه يتكرم. صحيح سيد عبد الحفيظ ما عادش موجود داخل اروقه النادي الاهلي، بس حقه انه يفتخر بنفسه وباللي حققه، وده اللي الكابتن محمود الخطيب عمله. شابوه كابتن محمود الخطيب، وبرافو لمجلس اداره النادي الاهلي ان هم لحد دلوقتي ماشيين على المبادئ والقيم مع ابنائهم. طيب ايه الخبر التاني اللي بيفرح الاهلاويه؟ ماريجا. مين؟ ماريجا. ماله ده؟ ماريجا مرعب يا ابني. يا عم ماله ده؟ ماريجا يا ابني مهاجم نادي الهلال. ايوه يا سيدي ماله؟ معروض على النادي الاهلي. ايه؟ معروض على النادي الاهلي. الوكلاء عرضوا ماريجا نجم نادي الهلال السعودي وماكينة الاهداف والدبابة البشرية انه يروح النادي الاهلي، ويبقى صفقة مدوية بتنتقل للقلعة الحمراء. مهاجم مرعب وهداف وخطير، قوة جسمانية بشرية رهيبة، يعني وجوده في النادي الاهلي صفقة مدوية واضافة قوية. يا ابني ماريجا مين؟ ماريجا مين؟ ايوه هو المرعب اللي كان نادي الزمالك عامل له 100,000 حساب في كأس لوسيل. ماريجا اللي كان بتتخض كده لما بتشوفه بس في الملعب. ماريجا اللي ما كناش بنحلم ان يبقى عندنا نجوم بالامكانيات دي وبالروعه دي وبالعظمه دي، هم اللي بيتعرضوا على العظيم النادي الاهلي، هم اللي عايزين يجوا النادي الاهلي. والمفاوضات في مرحلة متقدمة، لأن الكابتن محمود الخطيب بمجرد ما الوكلاء ما عرضوه عليه رحب بالفكرة ورحب بالموضوع. مين يا ابني اللي يرفض ماريجا؟ لعيب كبير ولعيب عظيم، وزي ما قلت ماكينة أهداف، دبابة بشرية موجودة في منطقة الصندوق. يعني ماريجا ممكن يجي الأهلي؟ طب وسوزا؟ وفي الوقت ده بعد ما طلعوا احمد القندوسي ممكن يطلعوا واحد كمان من اللعيبه المحترفه. وفي كلام ان بيرسي تاو ممكن يمشي بعد ما كان جاي له عرض من الشباب، وخصوصا ان العرض الرسمي اللي كان متقدم من الشباب السعودي للزمالك لضم احمد سيد زيزو يعتبر شبه متوقف او هيبوء بالفشل. فممكن بيرسي تاو يروح الشباب والاهلي يجيب منه فلوس يدي الماريجا، ويبقى عندهم 2 مهاجمين جبارين. والله يا كولر انت ابن حلال، طلبت مهاجم واحد وقلت لهم عايز سوزا وعايز اهم بيجيبوا لك بدل المهاجم 2، ومش اي مهاجمين، ده سوزا وماريجا، يعني قوة هجومية جبارة. شابوه مجلس إدارة النادي الأهلي، وبرافو أمير توفيق، وبرافو لعيبة النادي الأهلي اللي حققت كل البطولات وخلت اللعيبة هي اللي عايزة تيجي النادي الأهلي. لحد هنا بتنتهي حلقتنا، ويا رب تكون الحلقة نالت إعجابكم، ويا رب نكون دايما عند حسن ظن سيادتكم. واللي لسه ما دعمش أخوه باللايك مستني إيه عشان تدعم أخوك باللايك الجميل؟ واللي لسه ما اشتركش في القناة فضلا منك وليس أمرا اشترك في القناة وفعل زر الجرس عشان يصلك كل جديد، وتكون واحد من افراد اسره ملعب افندينا.